ليش اللاعب المدافع من يرجع طوبة للجولتي، من يلزمها الجولتي فاول؟ وبيا لعبه بدوا هذا الفاول؟ ما اعرف، ما اعرف والله، ما ادري والله، ما فاول. ما اعرف، انا ما ادري، بس اعرف بالبرازيل بكاس العالم. بيا لعبة كانت بكأس العالم ويا منتخب عربي، ظلوا يلعبوها، ظلوا يلعبون باصات للجول ويلزمها لحد ما ضاعت اللعبة. اكو لعبة دولة عربية ظلوا يلعبون لحد ما ضيعوا الوقت، بس كانوا متقدمين، كانوا يظلون هيك يلعبون، ضيعوا الوقت. هي شو اسمه صارت بكأس العالم ويا منتخب عربي، بس السبب ما اعرفه. والله ما صارت بسبب منتخب مصر، لأن يرجعون للحارس وكل ساعة واحد يرجع الواحد وهاي. قول ما اعرف. ب 1992 مصر والمجر في كأس العالم، مصر من الحارس للمدافع ظلوا يكمشوها واللعبة صارت ملل، فالفيفا أصدروا هذا القرار. خدنا فيها قد ايه؟ 46 ثانيه. بص التوقف بتاع، تلاقي 5 دقائق، سيبك من الوقت انه 5 دقائق، اللعب عامل ازاي؟ يعني حتى اللعيبة نفسها بتتنرفز. متعه كره القدم فين؟